السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي الكرام في هذا الموديل نيميرو 4 concernant la préparation pour devoir numéro 2 premier semestre. إذا هذا النموذج هذا عبارة عن واحد الفرض منزلي ترسل لي من طرف أحد التلاميذ عبر الواتساب وبغيت نشاركه معكم. إذا هذا الموديل هذا شفت فيه شي حوايج اللي هما جداد، شفت فيه أسئلة اللي هي فاريي. هو عبارة عن واحد الموديل اللي هو تري ريش، فيه دو لوسون، فيه لا لوسون ديال لي زونسومبل ولا لوسون ديال لوردر دون ار. اذا هو عباره عن واحد القيمه مضافه بالنسبه لكم. بالنسبه للتلاميذ كاين شي واحد اللي غايقول لك راه درنا درنا لي زونسومبل دونك ما عندناش، يعني في هذا الفرض هذا دونك ما عندي ما ندير به. غنقول لي راك غلط. علاش؟ لان الدروس اللي جايين من بعد كلهم غتحتاجوا فيهم يعني هذا الدرس ديال لي زونسومبل، وكذلك في المسار ديالكم يعني الدراسي سواء في البكالوريا او ما بعد البكالوريا. خاص بعض لي نوسيون دو باز اللي خاص يكون عندكم في الرصيد المعرفي ديالكم، وبالتالي دائما غتحتاجوا هاد المسائل هادو، منهم مثلا فاكتوريزاسيون، ديفلوبمون، لي زيدونتيتي روماركابل على بويسونس 3 على بويسونس 2 الى اخره. اذا عندي بزاف ديال لي موديل اللي ترسلوا ليا، ولكن بزاف داكشي فايت ال50، يعني ما نقدرش نجاوب على كلشي، ما نقدرش كلشي ناخذو كاكزومبل، ولكن كناخذ انا لي زيكزومبل اللي هما فاريي وفيه الاسئله اللي شويه فاريي، يعني شي حاجه مغايره وما درناهاش. الوغ ناخذو كمثال. دونك عندنا هنا 3 زيكزارسيس. البروميي اكزارسيس باغ اكزومبل عندنا فيه لا فالور ابسولو، فيه ديفلوبمون، وفيه الفاكتوريزاسيون، وفي لي زيدونتيتي روماركابل اللي فيهم على بويسونس 3 و على بويسونس 2، وكاين واحد شويه ديال الكومباريزون. دونك هاد التمرين هذا ممكن نقول عليه بانه غني. دونك هاد التمرين مزيان بالنسبه لكم، يعني باش تضبطوه وتعرفوا شي حوايج فيه اللي هما جداد. واحد الملاحظه هنا في هاد ليكزارسيس هذا، كطيامون فاكتوريزي بي في الاخر كاينه 2 اكس موان 18. نورمالمون انا درت 2 اكس موان 18 ما غاديش يخرج ليا فاكتوريزاسيون، دونك خديت 2 اكس موان 6، دونك في بلاصه 18 درت 6. دونك هي باش خدمت باش خرجت ديفلوب فاكتوريزاسيون. بالنسبه للاكزرسيس نيميرو 2 فيه لونكادرومون وفيه لا فالور ابسولو. غير هنا لونكادرومون كانوا كيعطيو اكس اي كومبري اونتر دو نومبر و ايغريك اي كومبري اونتر دو نومبر. هنا كاين الجديد، نتوما خاصكم تلقاو اكس اي كومبري اونتر دو نومبر و ايغريك اي كومبري اونتر دو نومبر. هذه مساله اللي خاصكم تعلموها وتعرفوا ليها. الوغ غندوزو دابا ليكزرسيس نيميرو 3. الوغ بالنسبه للاكزرسيس نيميرو 3 دونك كيتكلم هنا على فيه لي زيدونتيتي روماركابل، دونك على بويسونس 2، وفيه الديفلوبمون، وفيه بعض لي زاستوس اللي غتستعملوا اون يوتيليزون لي زيدونتيتي روماركابل. دونك هاد ليكزرسيس هذا تا هو راه مهم، فيه لي زاستوس فيه ما يدار. دونك نتوما غديروا واحد البوز ولا ستوب الفيديو، غتشوفوا لي زيكزرسيس كاملين، غتحاولوا باش تخرجوهم، ومن بعد التخرج ديالكم غتشوفوا لا كوريكسيون، وبالتالي غتعرفوا يعني الاخطاء ديالكم وشنو هي الحوايج اللي فيهم مثلا اللي فيهم مشاكل مازال، اللي عندكم فيهم مشاكل مازال. دونك دابا ندوزو للتصحيح ان شاء الله. ومره اخرى كنقول لكم اعتذر لان ما نقدرش نجاوب على جميع لي كيستيون نظرا لضيق الوقت. Alors, بالنسبة ل premier exercice numéro 1, la première question, déterminer les antirelatifs qui vérifient la valeur absolue ديال 2x plus 3 inférieur ou égal à 6. Donc غنخدموا بواحد القاعدة اللي كتقول la valeur absolue ديال x inférieur ou égal à a, c'est-à-dire que x est compris entre moins a et a. Donc هذه قاعدة درناها شحال من مرة. إذا شنو غندير هنايا؟ غنديرو هنايا moins 2x. Alors moins 2x plus 3 y compris entre moins 6 et 6. اشنو غنديرو؟ هنا غنقصو 3 وهنا غنقصو 3 وهنا غنقصو 3، بمعنى هذه ملي غنقص منها 3 غتبقى لي غير moins 2x y compris entre moins 6 moins 3 وهنا 6 moins 3. دونك moins 2x غيكون compris entre moins 6 moins 3 هي moins 9، 6 moins 3 هي 3. دابا عندي مشكل مع هاد الموان، اشنو غندير؟ غنضرب كلشي في موان زان. دونك غتولي عندي 2x اي كومبري اونتر، ملي كنضربو في موان زان هادو غيتبدل الاماكن ديالهم وغنضربهم في موان زان، سيتادي غتولي موان 3، وهادي غنجيبها ادغوات غتولي 9. اذا دابا خاصني نتخلص من هاد 2، يعني غنديفيزيو هادي باغ 2 وهادي باغ 2 هادي باغ 2. دونك غتبقى ليا x
Donc x غتكون compris entre moins 3 sur 2 et 9 sur 2. إلا بغيت ندير لاكس هنا موان لانفيني هنا بلس لانفيني غير باش تفهموا أكثر، عندي هنا moins 3 sur 2 وهنا 9 sur 2. فين كاين x؟ x كاين في هاد الانترفال هنا فيرمي من لي دو كوتي. علاش؟ حيت عندي او ايكال. Alors x appartient à l'intervalle moins 3 sur 2 et 9 sur 2. اشنو هما لي نومبر اللي كاينين بين moins 3 sur 2 و 9 sur 2؟ moins 3 sur 2 هي moins 1,5 و 9 sur 2 هي 4,5. دونك اشنو هما هنا لي زونتي رولاتيف اللي كاين هنايا؟ كاين هنا moins 1 وكاينه 0 وكاينه 1 2 3 et 4. Donc les entiers relatifs هما les nombres qui appartiennent à l'ensemble Z. كاينه moins 1 0 1 2 3 et 4. Donc هادو هما les entiers relatifs. D'où les entiers relatifs هضرناهم في الدرس ديال لي زونسومبل اول حصه. les entiers relatifs sont عندي moins 1 0 1 2 3 et 4. انا حدد دابا les entiers relatifs qui vérifient la valeur absolue ديال moins 2x plus 3 inférieur ou égal à 6. غندوزو دابا la deuxième question. بالنسبة لا deuxième question, montrer que racine carrée de 6 moins racine carrée de 2 facteur ديال 2 racine carrée de 2 facteur ديال racine carrée de 3 plus 1 appartient à l'ensemble n. اشنو هي l'ensemble n؟ l'ensemble n هي les entiers naturels. كاينه 0 1 2 3 4 5 ainsi de suite. اذا بغينا نبينوا ان هذا appartient à l'ensemble n. يعني ملي غنحسب هذه غنلقى اما 0 ولا 1 ولا 2 3 4 5 ou bien 6 ainsi de suite. دونك اشنو غندير؟ غندير الكالكول ديالي، غنخلي باغ اكزومبل هذه غنخليها كما هي، مثلا راسين كاري دو 6 مو راسين كاري دو 2. هذه غنضربها فوا هذه وهذه فوا هذه، دونك غندير ديفلوبمون وغندير ملتيبليكاسيون، حيت بين هذه وهذه ملتيبليكاسيون بين هذه وهذه ملتيبليكاسيون. دونك 2 راسين كاري دو 2 فوا راسين كاري دو 3 هي 2 راسين كاري دو 6. 2 راسين كاري دو 3 فوا بلس 1 هي بلس 2 راسين كاري دو 2 égal. D'abord, on va dire racine carrée de 6 fois 2 racine carrée de 6, il y a 2 racine carrée de 6 au carré. Racine carrée de 6 fois 2 racine carrée de 2, il y a plus 2 racine carrée de 12. Quand on a le racine carrée, le racine carrée. On a moins 2 racine de 2 fois 2 racine carrée de 6, il y a moins 2 racine carrée de 12. Moins fois plus, il y a moins racine carrée de 2 fois 2 racine carrée de 2, il y a 2 racine carrée de 2 au carré. Il y a 2 fois 6. Racine carrée de 6 au carré, il y a 6. 6 fois 2, il y a 12. C'est opposé. Donc, moins, racine carrée de 2 au carré, il y a 2. 2 fois 2, il y a 4. Égal à 8. Je nous un entier naturel qui appartient à l'ensemble n. Donc, racine carrée de 6 moins racine carrée de 2, facteur d'IL 2, racine de 2, facteur d'IL racine de 3 plus 1. appartient à l'ensemble n. Et on a un nombre qui appartient à l'ensemble n. La troisième question. Troisièmement, on pose a égale à racine carrée de 10 et b égale à racine carrée de 5 plus racine carrée de 2 moins 1. La première question, petit a, vérifier que a moins b égale à racine carrée de 5 moins 1 facteur de racine carrée de 2 moins 1. Donc, on a a moins b. A moins b égale à, on va remplacer a par racine carrée de 10 moins b شحال b fait 3 termes, donc on va dire la parenthèse. Donc moins racine carrée de 5 plus racine carrée de 2 moins 1. On va les parenthèses égale à racine carrée de 10 moins racine carrée de 5 moins fois plus هي moins racine carrée de 2 moins fois moins هي plus 1. هنا كما كتلاحظوا هنا عندي racine carrée de 5 وعندي racine carrée de 2. هنا هاد racine carrée de 10 ممكن ندير لها تفكيك، هي racine carrée de 5 fois racine carrée de 2. هذه égale à هذه ونكمل الاخرين moins racine carrée de 5 moins racine carrée de 2 plus 1. هاد التمرين بحالو راه درنا ماشي التمرين وانما هاد لا كيسيون درنا بحالها ديجا. دونك هنا عندي واحد الفاكتور كومون بين هاد الجوج، هنا هو racine carrée de 5
فاكتور ديال اش غاسين كاري دو 2 موان اش غيبقى عندي هنايا هنا راه عندي 1 ما كاين والو يعني 1 وهنا غنعملو بموان عرفتو علاش باش نقلب هاد لي سيني هادو باش يولي عندي غاسين كاري دو 2 موان 1 دونك فاكتور ديال غاسين كاري دو 2 هنا موان 1 حيت موان فوا موان هي بلس دونك عندي واحد الفاكتور كومان هنا اشنو هو غاسين كاري دو 2 موان 1 اذا شنو غيبقى عندي غتبقى عندي هنايا غاسين كاري دو 2 موان 1 غنعمل بها فاكتور ديال غاسين كاري دو 5 موان اش غيبقى عندي هنايا بحال عندي 1 فوالا هذه هي هذه دونك ايكالا غاسين كاري الا بدلناهم ماشي مشكل الضرب تبادلي كما كنقولوا دونك هي هذه ا موان بي دونك ا موان بي ايكال غاسين كاري دو 5 موان 1 فاكتور ديال غاسين كاري دو 2 موان 1 ندوزو لا بتي بي alors بالنسبه لبتي بي on déduire une comparaison entre a et b c'est-à-dire واش a inférieur à b ولا a supérieur à b باش نبينوا بلي راه a inférieur à b ولا a supérieur à b ضروري خاصني نحسب a moins b ديجا عندي a moins b هي هذه on a غنستعمل هذه المعلومه ديال a moins b égale racine carrée de 5 moins 1 facteur ديال racine carrée de 2 moins 1 اشنو غنديرو هنايا خاصنا نعرفوا لو سين ديال هذه كامله واش بوزيتيف ولا نيجاتيف باش نعرفوا هذا لو سين ديال هذه كامله خاصني ندرس لو سين ديال هذه ولو سين ديال هذه دونك اون ou bien étudiant le signe غندير l'étude ديال لي سين étudiant le signe de racine carrée de 5 moins 1 et racine carrée de 2 moins 1 باش نعرفوا واش هما بوزيتيف ولا نيجاتيف اون باش نعرفوا لو سين ديال هذا خاصني ندير لا كومباريزون بين racine carrée de 5 et 1 racine carrée de 5 au carré égale 5 et 1 au carré égale 1 اشنو كنتسجلو هنايا 1 supérieur à 2 alors 5 supérieur à 1 هاد 5 supérieur à 1 وشنو هي 5 5 هي racine carrée de 5 au carré supérieur à 1 هي 1 au carré دونك غنحيدو الاو كاري الاو كاري ما غيتبدلش الرمز حيت هادو بوزيتيف racine carrée de 5 moins 1 pardon supérieur à 1 d'où racine carrée de 5 moins 1 supérieur à 0 دونك هادي عندي هذا supérieur à 1 دونك غندير هذا موان هذا غيكون عندي supérieur à 0 دونك لقينا لو سين ديال هذا دونك بوزيتيف غنجي هنايا هذا عندي دابا بوزيتيف مزيان دابا خاصني نيتيديي لو سين ديال هذا a racine carrée de 2 au carré égale 2 et 1 au carré égale 1 درنا هذا au carré وهذا au carré باش ندير بيناتهم لا كومباريزون alors 2 supérieur à 1 donc شنو هي 2 2 هي racine carrée de 2 au carré supérieur à 1 شنو هي 1 1 هي 1 au carré دابا غنحيدو الاو كاري مع الاو كاري بويسك هادو بوزيتيف غيبقى الرمز كما هو دونك racine carrée de 2 supérieur à 1 d'où هذا كبر من هذا دونك هذا موان هذا غيكون بوزيتيف دونك racine carrée de 2 moins 1 supérieur à 0 اشنو لقينا تاني لقينا هذا بوزيتيف اذا بويسك هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف بوزيتيف فوا بوزيتيف هو بوزيتيف الور ا موان بي ا موان بي كيفاش داير عندي هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف دونك supérieur à 0 d'où A supérieur à B. Donc هذه هي لا كومباريزون entre A et B. غندوزو لا كاتريام كيستيون. بالنسبه لا كاتريام كيستيون فاكتوريزي B égale x à la puissance 3 الى اخره. دونك هنا عندي à la puissance 3 عندي x à la puissance 3 moins 27 27 هذه ممكن نكتبها على شكل à la puissance 3 c'est-à-dire هي 3 à la puissance 3. اذا هنا غندير B égale x à la puissance 3 moins 3 à la puissance 3 علاش لان 3 à la puissance 3 هي 3 fois 3 fois 3 هي 27 هنا غتبان عندي x moins 3 كاينه هنا وهنا غتبان لي x moins 3 هنايا ايدونتيتي روماركابل وهنا خاصني نورمالمون تكون x moins 3 حتى هنايا هاد 18 انا ما متفقش مع 18 دابري داكشي اللي بان ليا نورمالمون خاص تكون هنايا ماشي 18 وانما 6 غنقول لكم من بعد علاش نورمالمون في لا سيري فيها 18 ولكن غنخدمو ب 6
اذا كما كنعرفوا هنايا نكمل هنايا بلس اكس او كاري موان 9 فاكتور ديال 2 اكس موان 1 وهنا بلس 2 اكس موان 6 ايكالا هذه ايدونتيتي روماركابل. غنكتب لكم اشنو كتساوي هاد ليدونتيتي روماركابل اللي فيها ا لا بويسونس 3. كنعرفوا باللي راه ا لا بويسونس 3 موان بي ا لا بويسونس 3 هي ا موان بي فاكتور ديال ا او كاري بلس ا بي بلس بي او كاري. هذه الاولى غنطبقوها هنا ا لا بويسونس 3 موان بي ا لا بويسونس 3 وهنا عندي اكس او كاري موان 9 اكس او كاري موان 9 راه هي اكس او كاري موان 9 هاد 9 هادي هي 3 او كاري. غندير هنا 3 او كاري باش تولي عندي ايدونتيتي روماركابل اللي فيها ا لا بويسونس 2 اللي هي ا او كاري موان بي او كاري ايكالا ا بلس بي فاكتور دو ا موان بي. اذا هادو هما لي دو ايدونتيتي روماركابل اللي غنستعمل. دونك اشنو غتولي عندي الاولى؟ الور بي غتولي هي بي ايكالا هنا عندي ا لا بويسونس 3 موان بي ا لا بويسونس 3 غنطبقها هنا هي ا موان بي. اشنو هي ا هنايا؟ هي اكس موان بي هي 3 فاكتور ا او كاري ا هو اكس دونك غنديرو اكس او كاري بلس ا فوا بي يعني اكس فوا 3 هي 3 اكس بلس بي او كاري هي 3 او كاري هي 9 الاولى. غندير هنايا بلس عندي اكس او كاري موان 3 او كاري غنطبقوا هاد ليدونتيتي روماركابل ا او كاري موان بي او كاري هي ا بلس بي فاكتور دو ا موان بي هي اكس بلس 3 فاكتور ديال اكس موان 3 مزيان. غتبقى لنا هنا فاكتور ديال 2 اكس موان 1 هادي ما غنقيسها ما والو. هنا غنفاكتوريزيو بار 2 بلس 2 فاكتور دو اكس موان 3 هادشي علاش قلت لكم انا خاص تكون 6 باش يولي عندي هنا موان 3. الور عندي واحد الفاكتور كومان عندي هنا واحد لو تيرم هذا تيرم بوحدو وهذا تيرم بوحدو وهذا تيرم بوحدو. اشنو هي الحاجه اللي كتعاود في هاد لي تيرم كاملين؟ كاينه اكس موان 3 وهنا كاينه اكس موان 3 وهنا اكس موان 3 دونك غنفاكتوريزيو بار اكس موان 3 ايكالا اكس موان 3 فاكتور اش غيبقى عندي في الطرف الاول؟ غتبقى اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 9 بلس هاد الثاني اش غيبقى فيه؟ غتبقى هادي مع هادي دونك اكس بلس 3 فاكتور ديال 2 اكس موان 1 وهنايا بلس 2 دونك ايكال اكس موان 3 فاكتور غنحيدو لي بارونتيز غتولي اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 9 بلس اكس بلس 3 باردون هنا غنديرو ديفلوبمون دونك هنا بلس اكس فوا 2 اكس هي 2 اكس او كاري اكس فوا موان 1 هي موان اكس 3 فوا 2 اكس هي بلس 6 اكس 3 فوا موان 1 هي موان 3 بلس 2 فوالا. دابا غنحسب داكشي اللي ممكن تحسب لي اونتر بارونتيز ايكال اكس موان 3 فاكتور عندي اكس او كاري بلس 2 اكس او كاري هي 3 اكس او كاري عندي 3 اكس موان اكس هي 2 اكس 2 اكس بلس 6 اكس هي 8 اكس بلس 8 اكس غيبقى ليا هنايا 9 موان 3 هي 6 6 بلس 2 هي 8 بلس 8 دونك هذا هو الفاكتوريزاسيون ديال لو نومبر بي. هذيك اللي كاينه 2 اكس موان 18 انا رجعتها هنايا 6 باش نلقى فاكتور كومان باش يمكن ليا نفاكتوريزيو. غندوزو دابا لسانكيامون. بالنسبه لسانكيامون سوا اكس ان ريال تيل كو اكس سيبيريور او ايكال 1 مونطري كو راسين كاري ديال اكس موان 1 سور اكس انفيريور او ايكال ا 1 سور 2. عندي واحد القاعده كتقول الا بغيت نبين ان ا سيبيريور ا بي او ايكال بي يكفي ندير ا موان بي باردون هنا انفيريور الا بغيت نبين ان ا انفيريور ا بي غنديرو هذا موان هذا ا موان بي. كيفاش خاص يخرج ليا؟ خاص يخرج ليا نيجاتيف خاصني نحصل على هذه دونك هي اللي غنطبق. غناخذوا هذا موان هذا غنحسب داك الشيء في الاخر خاصني نلقاه نورمالمون نيجاتيف. الا ما لقيتوش نيجاتيف بمعنى كاينه شي حاجه ماشي هي هذيك. اذا غنحسب غاسين كاري ديال اكس موان 1 سور اكس
موان ان دومي ايكال غنوحد المقامات. دونك المقام واحد هو 2 اكس. هنا هاد 2 غنضربها في هادي هي 2 راسين كاري ديال اكس موان 1 موان 1 فوا اكس هي اكس. دونك هنا اشنو غندير ملي كتلقاو بحال هاد الصيغه هادي كنضربو في لا فورم كونجوغي. لا فورم كونجوغي قلنا لا فورم كونجوغي ديال راسين دو ا باغ اكزومبل بلس بي، لا فورم كونجوغي ديالها هي راسين كاري دو ا موان بي. اذا كنقلبو لو سيني في لا فورم كونجوغي كنقلبو لو سيني يعني المرافق. اذا غنضربو البسط هذا كامل وهذا في لا فورم كونجوغي ديال هذا اللي فيه الغاسين كاري. دونك هي غنخلي هذا كيما هو 2 غاسين كاري ديال اكس موان 1 موان اكس فاكتور غنضرب في هاد لا فورم كونجوغي ديال هذا اللي هو غاسين كاري ديال اكس موان 1 عوضا موان غنديرو بلس اكس سور 2 اكس. بويسك هذا البسط ضربناه في هذا اذا هذا المقام خاصنا نضربو في هذا باش يبقى ليكيليبر. فاكتور ديال 2 غاسين كاري ديال اكس موان 1 بلس اكس وغنحسب. الى لاحظتوا هنا الفوق البسط il s'agit d'identité remarquable. ديما ملي كنضربو في لا فورم كونجوغي كنحصلوا على هذا بلس هذا فاكتور ديال هذا موان هذا. دونك ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي هي ا او كاري موان بي. شنو هو بي هنايا هو اكس. دونك اكس او كاري سور المقام غيبقى كيما هو فاكتور ديال 2 راسين كاري ديال اكس موان 1 بلس اكس. بلا ما ندير هنا ديفلوبمون غنخليها كيما هي ايكالا. دونك 2 او كاري هي 4 فاكتور غاسين كاري او كاري كيمشي لغاسين كاري مع الاو كاري غتبقى لي اكس موان 1. هنا غتبقى موان اكس او كاري على 2 اكس فاكتور ديال 2 راسين كاري دو اكس موان 1 بلس اكس. نكملو هنايا. الور 4 فوا اكس هي 4 اكس 4 فوا موان 1 هي موان 4 موان اكس او كاري والمقام غيبقى كيما هو 2 اكس فاكتور ديال 2 راسين كاري ديال اكس موان 1 بلس اكس. هنا غنرتب الحدود. غنبدا بالبويسونس الكبيره هي موان اكس او كاري بلس 4 اكس موان 4 سور 2 اكس فاكتور ديال 2 راسين كاري ديال اكس موان 1 بلس اكس ايكالا. هنا on peut factoriser par moins هي موان فاكتور اكس او كاري موان 4 اكس بلس 4. غالبا هذه كتلقاو هاد لا فورم دائما ماشي دائما ولكن غالبا بحال هاد لا فورم كونجوغي ولا بحال هكا. الا بغينا نبينو كتفكروا ديما في واحد الحاجه هذه راه غتخرج لنا من بعد ايدونتيتي روماركابل سو فورم ديال ا او كاري موان 2 فوا ا فوا بي بلس بي او كاري. دونك 2 اكس فاكتور ديال 2 راسين كاري ديال اكس موان 1. دونك هادشي كيجي مع الممارسه وكثره التمارين. ملي كديروا ملي كتمرنوا بزاف على التمارين كتعرفوا شنو خاص يدار. ايكالا غنخليو موان. هادي راه قلت لكم ايدونتيتي روماركابل هي اكس موان 2 لو تو او كاري. اذا اكس او كاري ها هي موان ها هي 2 فوا اكس فوا 2 2 فوا 2 هي 4 4 في اكس هي 4 اكس بلس بي او كاري 2 او كاري هي 4 فوالا سور 2 اكس فاكتور ديال 2 راسين كاري ديال اكس موان 1 بلس اكس. دونك وصلت هنا النهايه ديال الكالكول. دابا خاصني هادي نبينها بلي راه قلنا هادي موان هادي خاص تكون نيجاتيف. خاصني نبين هادي بلي راه نيجاتيف يعني نبينها بلي راه سالبه. عندي هنا واحد الموان مزيان. كيفاش دير ان نومبر او كاري توجور اون سي كو اون ا x moins 2 le tout au carré supérieur toujours supérieur ou égal à 0. هذا بوزيتيف ديما من غير هذا الموان حيدو موان. دابا خاصني نبين هذا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. اي كيفاش داير اكس supérieur ou égal à 1 x supérieur ou égal à 1. alors الا كان x supérieur ou égal à 1 دابري هاد الدوني اللي عندنا x moins 1 غتكون supérieur ou égal à 0. هادي x moins 1 دونك غندير هنا غاسين كاري وتا هنا غندير غاسين كاري. غاسين كاري ديال x moins 1 supérieur ou égal à غاسين كاري ديال 0 هي 0. مزيان. دابا وصلت هنايا غنضرب كلشي في 2. غنضرب هادي في 2 وغنضرب هادي في 2 سيتادي غتولي عندي 2 غاسين كاري ديال x moins 1
سوبيريور إيكالا هادي غنضربها في 2 قلنا هي 0. دابا عندي هادي 2 راسين كاري 2 إكس موان 1. غنزيد إكس هادي كاملة غنزيد عليها إكس. أشنو كنعرفو على إكس؟ إكس سوبيريور أ 1 وعندي هادي سوبيريور أ 0. غندير هادي بين هادو لاديسيون وبين هادو لاديسيون. دونك 2 راسين كاري ديال إكس موان 1 بلس إكس هادو جمعتهم تا هادو غنجمعهم سوبيريور أ 1. دونك هذا عندي سوبيريور أ 1 سيتادير سوبيريور أ 0. دونك هذا بوزيتيف لقينا دابا موجب. مزيان. كيفاش داير هذا؟ اصلا اكس قلنا سوبيريور أ 1 يعني 2 اكس غيكون سوبيريور أ 2 سيتادير سوبيريور أ 0. نبين لكم مزيان هادشي هذا. دونك هذه قلناها بوزيتيف علاش؟ لان عندي الاو كاري ها هي هضرنا عليها. بالنسبه لهادي كامله عندي بوزيتيف ها هي سوبيريور أ 1 يعني الا كان شي عدد سوبيريور أ 1 يعني راه اوتوماتيكمون سوبيريور أ 0. بقات لي هادي اي 2 اكس عندي اكس سوبيريور أ 1 غنضرب هاد اكس فوا 2 غتولي 2 اكس هادي غنضربها فوا 2 سوبيريور أ 2 ولا كان سوبيريور أ 2 سيتادير سوبيريور أ 0. هادي تا هي بوزيتيف. ايوا الا كان هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف هادشي كامل غيكون بوزيتيف ولا دخلنا عليه موان غيكون كلشي نيجاتيف. هذا هو لوبجيكتيف. دونك دونك هذا غيولي نيجاتيف كامل اللي هو راسين كاري ديال اكس موان 1 sur x moins 1 demi inférieur à 0. دو إلا كان هذا موان هذا inférieur à 0 يعني هذا inférieur à هذا. هي هذه. إلا كان عندي a moins b inférieur à 0 c'est-à-dire a inférieur à b. راسين كاري ديال x moins 1 sur x inférieur à 1 demi. Et voilà la réponse concernant la question numéro 5. دابا غندوزو la dernière question, la question numéro 7. Alors, la question numéro 7 montre que هذه égale à 64. إذا بغينا نبينوها. دونك غنبدا بهذه. عندي racine carrée ديال 85 plus 1 le tout sur 2 le tout à la puissance 3 moins racine carrée ديال 85 moins 1 sur 2 le tout au cube égal. هنا يقدر نفرقهم. شنو غتولي؟ هي راسين كاري ديال 85 بلس 1 لو تو على بويسونس 3 سور 2 على بويسونس 3 هي 2 فوا 2 فوا 2 هي 8 موان هذه هو كذلك راسين كاري ديال 85 موان 1 لو تو على بويسونس 3 سور لو تو سور 2 على بويسونس 3 هي 8. دونك بويسك عندي هنا نفس المقام يقدر ندير بحال هذا الشكل. غندير مقام واحد وندير هنا موان بيناتهم. فوالا. هنا عندي الحق نطبق ايدونتيتي روماركابل اللي كتقول ا بلس بي لو تو على بويسونس 3 وهذه ا موان بي لو تو على بويسونس 3. دونك هنا دو ايدونتيتي روماركابل اللي فيهم على بويسونس 3 او بيان غنطبق واحد ليدونتيتي روماركابل اللي غتكون ساهله اللي ما غتكونش بزاف طويله اللي هي ا على بويسونس 3 كما قلنا قبيله ا على بويسونس 3 موان بي على بويسونس 3. اشنو كتساوي؟ كتساوي ا موان بي فاكتور ديال ا او كاري بلس ا بي بلس بي او كاري هي باش غنخدمو. دونك هي باش غنجاوبو على هاد لا كيستيون هادي. اذا شنو غتساوي لنا هادي؟ ايكال دونك غنديرو هنا 8. هنا عندي هادي كلها نسميها ا على بويسونس 3 موان هادي كلها هي بي على بويسونس 3. غنديرها لي نوتر كولور. هادي هي ا وهذه هي بي. دونك عندي ا على بويسونس 3 موان بي على بويسونس 3. غنطبقها حرفيا ما غنزيد ما غنقص. اذا شنو كتقول هذه ايدونتيتي روماركابل؟ هي ا موان بي. شنو هي ا؟ هي راسين كاري 85 بلس 1 ها هي ا. فوالا غنقص منها بي موان بي. دونك ا نديرها اونتر بارونتيز قلنا موان بي. بي هي هذه راسين كاري ديال 85 موان 1. إذا A موان B. فوالا حيت كاين الملتيبليكاسيون مع لوطر كوتي. فاكتور ديال اش؟ A أو كاري. أشنو هو A؟ هو هذا. دونك هي راسين 85 بلس 1 أو كاري.
بلوس أ فوا بي، يعني هذا في هذا أ فوا بي. مزيان. بلوس بي أو كاري بلوس شنو هو بي هنايا؟ هو هذا راسين كاري ديال 85 موان 1 أو كاري وسد معقوفة إيكال. دونك دابا كيستيون ديال كالكول. دونك هنا نحيدو لي بارونتيز غتولي 80 راسين كاري ديال 85 بلوس 1 موان غتأثر على هاد لي سيني. دونك موان 80 راسين كاري ديال 85 موان مع موان هي بلوس 1 اونتر بارونتيز فاكتور ديال هادي ايدونتيتي روماركابل ديال ا لا بويسونس 3 سو فورم ديال ا بلس بي لو تو او كاري. ا بلس بي لو تو او كاري شنو كتساوي؟ هي ا او كاري ا او كاري بلس 2 فوا ا فوا بي. 2 فوا ا فوا بي هي 2 راسين 85 بلس بي او كاري يعني بلس 1 هي هادي ا او كاري بلس 2 فوا ا فوا بي هي هادي بلس بي او كاري بلس هنا عندي ايدونتيتي روماركابل اللي فيها ا موان ا بلس بي فاكتور دو ا موان بي هي ا او كاري موان بي او كاري هي ا او كاري هي 1. نكمل على الاخرى بلس عندي ا موان بي لو تو او كاري هي ا او كاري موان 2 فوا ا فوا بي سيتادير 2 راسين كاري ديال 85 بلس بي او كاري يعني 1 او كاري هي 1 sur 8. هادو اوبوزي غنضرب عليهم غتبقى ليا شحال هنايا 1 بلس 1 هي 2 فاكتور. شحال تساوي لنا هادي؟ هي 85 كيمشي لغاسين كاري مع الاو كاري غتبقى ليا هادي بلس 2 هادي مع هادي اوبوزي الا رديتو البال هادو اوبوزي. اش غيبقى عندي؟ قلنا هادي كيمشي لغاسين كاري مع الاو كاري غتبقى 85 وهادي غيمشي لغاسين كاري مع الاو كاري وبيان غتبقى لنا بلس 1 بلس هنا كيمشي لغاسين كاري مع الاو كاري هي 85 موان 1 هادي بلس 1 موان 1 نحيدوها دونك ما تبقاش هنا بلس 1 دونك غتبقى راسين كاري ديال هادي هي هادي بلس 85 بلس 85 غتبقى ليا بلس 1 لو 2 سور 8. شحال تساوي لنا هادي؟ هنا نختزلو ب 2 مع 8 هي 2 فوا 4 دونك غنمشي مع 2 مع 2 اش غيبقى ليا 85 بلس 85 بلس 85 هي جو بونس 256 بلس 1 هي 256 ديفيزي بار 4 حيت قلنا 2 مشات مع 2 غتبقى لنا 4 هذه هي دونك ديفيزي بار 4 6 4 فوالا ايكالا 64. Et voilà, la réponse هي هذه 64 احنا بيناها en utilisant les identités remarquables. Les identités remarquables درناهم تقريبا كاملين ديال او كاري ودرنا على بويسونس 3 اللي فيهم هذه. دونك هذا فيما يخص هذا ليكزرسيس نيميرو 1. دابا غندوزو ليكزرسيس نيميرو 2. alors بالنسبه l'exercice numéro 2 soit x y deux réels tels que x supérieur ou égal à moins 2 et y inférieur ou égal à moins 1 et x moins y égale à 6. La première question, calculer a égale à هادي. دابا عندي هنا الغاسين كاري وعندي الاو كاري. عندي قاعده كتقول غاسين كاري ديال a او كاري égale valeur absolue ديال a. وهاد valeur absolue ديال a égale moins a si a est négatif وكتساوي لنا a si a est positif. دونك عندي هنايا دو كا. انا شنو غندير؟ غنحيدو الغاسين كاري وغنحيدو الاو كاري. دونك ا ايكالا غاسين كاري ديال اكس بلس 2 قلنا لو تو او كاري بلس غاسين كاري ديال ايكغيك بلس 1 لو تو او كاري. غنحيدو دابا الغاسين او كاري مع الاو كاري غتولي عندي لا فالور ابسولي ديال اكس بلس 2 بلس فالور ابسولي ديال ايكغيك بلس 1. هذه هي ا. خاصني نعرف لو سين ديال هادي ولو سين ديال هادي. Donc, étudions le signe
2 x plus 2 et y plus 1. خاصنا نعرفوا لو سين ديال هادي و لو سين ديال هادي باش يمكن لينا نحيد لا فالور ابسولو. اون اشنو كنعرفوا على x؟ x supérieur ou égal à moins 2. alors انا باغي x plus 2 غنزيد هنا 2 غنزيد هنا 2. alors x plus 2 supérieur ou égal à moins 2 plus 2 هي 0. دونك هذا بوزيتيف. هذا بوزيتيف. دونك لا فالور ابسولو ديال x plus 2 بويس كنعرفوا هذا بلي راه بوزيتيف غنحيدو لا فالور ابسولو سا شونج غيان. دونك x plus 2 احنا الاولى لقيناها. اي اون دوطغ بار خاصني دابا نشوف لو سين ديال y plus 1. اشنو كنعرفوا على y inférieur égal à moins 1. alors عندي هنا y plus 1. هاهي y plus 1 غنزيد هنا 1 باش يولي y plus 1 وغنزيد هنا 1 moins 1 plus 1 هي 0. اشنو دابا ولا هذا ولا نيجاتيف. دونك ملي غنحيدو لا فالور ابسولو دونك لا فالور ابسولو ديال y plus 1 بويسك هذا نيجاتيف غنضربو كلشي في موان 1 هي موان y موان 1. احنا لقينا هادي. اذا لقيناهم بجوج. دو ا ايكالا قلنا لا فالور ابسولو ديال x بلس 2 هي x بلس 2 و لا فالور ابسولو ديال y بلس 1 هي موان y موان 1. دو ا ايكالا x موان y بلس 2 موان 1 هي بلس 1. دونك هذه هي ا. دونك ا ايكالا x موان y بلس 1. دابا غندوزو لا دوزيام كيستيون. بالنسبه لا دوزيام كيستيون مونطري كو x inférieur égal à 5 et y supérieur égal à moins 8. وشنو كنعرفوا على x supérieur égal à moins 2. وشنو كنعرفوا على y inférieur égal à moins 1 و x moins y égal à 6. شنو غنديرو هنايا؟ مثلا عندي اون دابا هاد x هادي غنحاول نجبدها هنايا. اون x moins y égal à 6. alors هنايا x égal à combien؟ هاد موان y غنجيبها ا دغوات غتولي هي بلس y. دونك غتولي 6 بلس y. دونك حولنا موان y ا دغوات غنبدلو لو سين هي هادي. اي عندي x ايكال دابا 6 بلس y وعندي x انفيريور او ايكال 5. دونك هادي x غنحيدها غنعوضها باش ب 6 بلس y. دونك قلنا x غنحيدوها اشنو غنديرو في بلاصتها 6 بلس y. 6 بلس y غيولي انفيريور او ايكال 5. دونك y غيكون انفيريور او ايكال 5 غتبقى. هاد 6 غنجيبوها لوطر كوتي. باردون هنايا هنا راه ما عنديش x هادي بغيت نوصل ليها. هذا هو لو بوين داريفي اللي بغيت نوصل ليها ماشي هي اللي عندي. عندي هنايا x supérieur égal à moins 2. x supérieur égal à moins 2 باردون. دونك هنايا قلنا هاد x غنعوضها بشحال؟ ب 6 بلس y. 6 بلس y supérieur ou égal à moins 2. supérieur ou égal à moins 2. فوالا. دونك y غتبقى ها هي y غتبقى في اغوش supérieur ou égal à moins 2. هاد 6 غنجيبها ا دغوات غنبدلو السين هي moins 6. دو y غتكون supérieur égal à moins 2 moins 6 هي moins 8. هي اللي بغينا. ها هي y supérieur égal à moins 8. دابا غنمشيو نقلبو على هاد x inférieur égal à 5. نفس الشيء on a x moins y égal à 6. alors هاد المرة عوض ما نلقى x égal غنلقى y égal. دونك moins y égal moins y هي 6. غنجيبو x ا دغوات غنبدلو سين هي moins x. دونك y égal à combien؟ غنضرب كلشي في moins 1 غتولي هنا moins 6 بلس x. دونك هادي لا فالور ديال y. اي عندي في المعطيات y inférieur ou égal à moins 1. دونك هاد y هادي غنحيدها غندير في بلاصتها moins 6 بلس x inférieur ou égal à غتبقى لنا moins 1. دونك x inférieur ou égal à moins 1 غتبقى
هاد موان 6 غنجيبوها ادغوات غنبدلو السين غتولي بلس 6 دو اكس انفيريور ايكالا موان 1 بلس 6 هي 5 هي اللي بغيت نبين. انا غير هنا سبقت ايكغاك هي الاولى عاد اكس هي الثانيه دونك لا ميم شوز بحال بحال. دونك هذا فيما يخص لا دوزيام كيستيون. دابا غندوزو لا تروازيام كيستيون. Alors, هنا بالنسبة la troisième question, montrer que x au carré plus y au carré est compris entre 1 et 89. خاصني بعدا x. On a عندي x supérieur ou égal à moins 2. خاصني l'encadrement ديال x. هاهي x supérieur ou égal à moins 2. وعندي تاني هادي a x inférieur ou égal à 5. Alors, x غتكون compris entre شحال؟ قلنا x صغر من 5 غتكون هنا 5 و x كبر من موان 2 دونك x غتكون كبر من موان 2 دونك ها هو لونكادرومون ديال x. خاصني دابا ديال y a عندي y inférieur ou égal à moins 1 et y supérieur ou égal à moins 8. alors y غتكون compris entre شحال؟ قلنا y inférieur ou égal à moins 1 هنا غتكون moins 1 y inférieur égal à moins 1 ou y supérieur égal à moins 8 donc هنا moins 8. دابا عندي l'encadrement ديال x وديال y. عادي يمكن ليا ندير دابا l'encadrement ديال x au carré plus y au carré. واش ممكن هنا نديرو au carré ديريكتومون؟ لا ما يمكنش ليا. اذا كنديرو لي زيتاب. on a x est compris entre moins 2 et 5. قلت لكم هذيك المره الا بغينا نونكادريو اكس او كاري سيتادير كاين واحد الملتيبليكاسيون. ملي كيكون الملتيبليكاسيون يعني البرودوي خاص كلشي يكون بوزيتيف. واش هاد لي نومبر بوزيتيف؟ نو. هنا بين ان نومبر بوزيتيف ان نومبر نيجاتيف اي ان نومبر بوزيتيف دونك هنا ما يمكنش نميز دونك خاصني ندير دو كا الحالات. الور سوا غيكون اكس نيجاتيف يعني بين موان 2 و 0 حسمت بان اكس دابا نيجاتيف او بيان يقدر يكون اكس بوزيتيف يعني بين 0 و 5. هذه باش ندير لا او كاري دابا ديريكتومون ما عنديش مشكل حيت كلشي بوزيتيف ولكن هنا باش ندير الاو كاري قلنا خاص كلشي يكون بوزيتيف يعني خاصني نضرب هذه في موان 1 غتولي موان اكس اي كومبري اونتر. ملي كنضرب كلشي في موان 1 هادو كيتبدل الاماكن ديالهم 0 موان 2 فوا موان 1 هي 2 او هنا يمكن لي ندير اكس او كاري ديريكتومون هي 0 25 هي هاهي 0 او كاري وهنا 5 او كاري. هنا ممكن ندير كلشي او كاري يعني موان اكس لو تو او كاري غيكون كومبري اونتر 0 اي 4 او اكس او كاري بين 0 و 25. دابا عندي اكس دونك هنايا موان او كاري هي بلس يعني غتكون اكس او كاري بين 0 و 4 او بيان اكس غتكون بين اكس او كاري بين 0 و 25. حنا كناخدو اش كنديرو دو اكس او كاري غتكون بين هنا عندي اغوش 0 0 كناخدو الصغير اصلا هما بحال بحال غتكون 0 وهنا عندي ادغوات 4 25 كناخدو الكبير فيهم هي 25 دونك هذا لونكادرومون ديال اكس او كاري. وريتكم ديجا الطريقه ديال لونكادرومون شحال من مره. دابا غندوزو لونكادرومون ديال ايكغيك او كاري. عندي ايكغيك او كاري اونتر موان 8 اي موان 7 باش نديرو او كاري خاص كلشي يكون بوزيتيف. واش هذا بوزيتيف؟ نو. اي غنضرب كلشي في موان 1 اي موان ايكغيك غيكون كومبري اونتر. ملي كنضربو كلشي في موان 1 هادو كيتبدل الاماكن ديالهم وكنضربو في موان 1 هي 1 8. الور موان ايكغيك لو تو او كاري غتكون كومبري اونتر 1 او كاري وهنا 8 او كاري دونك موان لو تو او كاري هي موان فوا موان هي بلس غتبقى لنا غير ايكغيك او كاري اي كومبري اونتر غنديروها باللون الاخضر حتى هي دونك غتولي هي ايكغيك او كاري اي كومبري اونتر 1 او كاري هي 1 و 8 او كاري هي 64. فوالا دابا عندي اكس او كاري وعندي ايكغيك او كاري. اشنو غندير بيناتهم؟ غندير بيناتهم لاديسيون هنا بلس دو اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري غيكون كومبري اونتر غنجمع هاد جوج 0 بلس 1 و ادروات غنديرو هنا 25 بلس 64. alors x au carré plus y au carré est compris entre
0 plus 1 هي 1. 25 plus 64 هي 89. هو الجواب اللي كنقلبوا عليه. Voilà la réponse. ندوزو دابا لا ديرنيير كيستيون في هاد ليكزيرسيس اللي هي لا كيستيون نيميرو 4. لا كيستيون نيميرو 4 كالكولي بي ايكال هادي. دونك باش نحيدو لا فالور ابسولي القاعده كما كنقولوا دائما خاص نعرف هذا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف وهذا غنعرف واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. سيتادير on va étudier le signe ديال x plus y moins 4 et le signe de x plus y plus 10. في هذا الاطار هذا غنديروا لونكادرومون. عندي x عندي y اون هاي x y غنعاودهم هنايا لي دوني x est compris entre -2 5 et y est compris entre شحال y بين -8 et -1. alors x غندير بينه وبين y لاديسيون x plus y غتكون compris entre شحال -2 plus -8 هي -10 وهنا 5 plus -1 هي 4. دابا عندي x plus y غنقصو 4 دونك x plus y moins 4 هنا نقصنا 4 هنا غنقصو 4 -10 moins 4 هي -14 و 4 moins 4 هي 0. دونك عندي هادي entre -14 et 0 c'est-à-dire négatif. d'où x plus y moins 4 négatif. هاي alors puisque هادي نيجاتيف هادي نيجاتيف اشنو غتساوي لنا لا فالور ابسولي ديال x plus y moins 4 puisque هي نيجاتيف غنحيد لا فالور ابسولي غنضرب كلشي في موان 1 هاتولي موان x موان y plus 4. دونك هادي اللي غنحتاج. غنمشي دابا غنديرو on va étudier le signe ديال x plus y plus 10. عندي ديجا x plus y ها هي on ديجا كاينه هادي موجوده x plus y est compris entre -10 et 4. اشنو باغي انا بلس 10 غنزيد عليها 10 غنزيد هنا 10 alors x plus y plus 10 غيكون compris entre -10 plus 10 هي 0 4 plus 10 هي 14. دونك الا كان شي نومبر بين 0 و 14 ممكن نقول عليه بانه بوزيتيف. دونك x plus y plus 10 supérieur à 0. D'où la valeur absolue ديال x plus y plus 10 قلنا هذا بوزيتيف اذا لا فالور ابسولي ديالو غنحيدها سون بروبليم x plus y plus 10. فوالا بالنسبه لهادي. الور دابا لقيت لا فالور ابسولي ديال هاد الاولى ولا فالور ابسولي ديال الثانيه. دونك غنلقى دابا الكالكول ديال بي. دونك بي ايكالا شحال قلنا هادي هي موان اكس موان ايكغيك بلس 4 بلس وشحال لا فالور ابسولي ديال هادي هي اكس بلس ايكغيك بلس 10. بي ايكالا عندي موان اكس بلس اكس اوبوزي موان ايكغيك بلس ايكغيك اوبوزي 4 بلس 10 هي 14. الور هي لا فالور ديال بي. دونك هذا فيما يخص ليكزيرسيس نيميرو 2. دابا غندوزو ليكزيرسيس نيميرو 3. اذا بالنسبه ليكزيرسيس نيميرو 3 ا اي بي دو نومبر باردون هنا بتيت ا هنا بتي بي ا اي بي دو ريال تيل كو ا ايكال هادي اي بي ايكال هادي. دونك لا بروميير كيستيون فيريفي كو racine carrée ou bien 3 moins racine carrée de 7 le tout au carré égale à هادي et 3 plus racine carrée de 7 le tout au carré égale à هادي. دونك سهله غنطبقوا ايدونتيتي روماركابل. بالنسبه للاولى 3 moins racine carrée de 7 le tout au carré égale عندي ليدونتيتي روماركابل كما كتعرفوا a moins b le tout au carré هي a au carré moins 2 fois a fois b plus b au carré هي اللي غنطبقوا هنايا هي a au carré 3 au carré moins 2 fois a شحال a هي 3 fois b هي racine carrée de 7 plus b au carré. طبقنا l'identité remarquable فقط هي 3 au carré هي 9 moins 2 fois 3 هي 6 racine carrée de 7 plus racine carrée de 7 au carré هي 7 égale هادو غنجمعوهم هي 16
موان 6 راسين كاري دو 7. واش لقينا الجواب؟ واش لقينا هي هذه؟ لا ما لقيناهاش، ولكن هنا غنفاكتوريزيو باغ 4 ايكالا 4 فاكتور. اشنو هو العدد اللي غنضربو في 4 باش يعطيني 16؟ هو 4 موان العدد اللي غنضربو في 4 باش يعطينا 6 هي 3 سور 2، لان 4 فوا 3 هي 12 ديفيزي باغ 2 هي 6 راسين كاري دو 7. ها لا ريبونس ديال 3 موان راسين كاري دو 7 لو تو او كاري. فوالا. وبالنسبه للتلاميذ اللي ما عارفينش كيفاش غنجبدوا هذا، غنوريكم واحد التقنيه ساهله هنا باش تجبدوا. هنا شحال لو النومبر باش تلقاو هذا 4. ديما كديروا الاصلي مقسوم على هذا باش عملت، ديما 16 مقسوم على 4 هي 4. وباش تلقى هذا غنديروا هذا ديفيزي باغ هذا باش عملت 6 غاسين دو 7 ما كنهضروش عليها. غنديروا 6 ديفيزي باغ 4، 6 ديفيزي باغ 4 هي شحال؟ غنديروا هنا نقسموا على 2 وهنا على 2 هي 3 سور 2 تو سامبلومون. ها هي 2 سور 3 سور 2. فوالا. دونك هذه بالنسبه الاولى لقيناها. غنمشيو دابا للدوزيامون اللي هي 3 بلس راسين كاري دو 7 لو تو او كاري. هذه ايدونتيتي روماركابل سو فورم ديال ا عوض ا موان بي غنديرو هنا ا بلس بي وغنديرو هنا بلس. دونك ايدونتيتي روماركابل هي ا او كاري بلس 2 فوا ا فوا بي بلس بي او كاري. دابا غنحسب شحال كتساوي 3 او كاري هي 9 بلس 2 فوا 3 هي 6 راسين كاري دو 7 بلس راسين كاري دو 7 او كاري هي 7 ايكالا 9 بلس 7 هي 16 بلس 6 راسين كاري دو 7. واش لقينا الجواب؟ نو، il faut factoriser par 4. غنعملو ب 4. دونك 3 بلس راسين كاري دو 7 لو تو او كاري ايكالا 4 فاكتور. اشنو قلنا؟ هادي غنقسمو على 4 هي 4 بلس هاد 6 غنقسمو على 4 هي 3 سور 2 راسين كاري دو 7. فوالا لا ريبونس. دابا غندوزو لا دوزيام كيستيون. إذا بالنسبة لا دوزيام كيستيون مونطري كو A بلس B إيكال 5. دونك غنحسبو A بلس B. A بلس B إيكال شحال كيساوي لنا A؟ A إيكال كومبيان؟ A إيكال هادي هي 1 بلس راسين كاري ديال 4 موان 3 سور 2 راسين كاري دو 7. مزيان. بلس B شحال؟ B هي هادي 1 بلس راسين كاري ديال 4 بلس 3 سور 2 راسين كاري دو 7. مزيان. إيكالا 1 بلس هنا 4. دونك غنديرو هنايا راسين كاري. إلا لاحظتو هنا عندي 4 موان 3 سور 2 راسين كاري دو 7. ها هي 4 موان 3 راسين كاري دو 7. ولكن باش ممكن نعوضوها؟ واش ممكن نعوضوها بهادي؟ عندي واحد المشكل ديال هنا 4. دونك اشنو غندير؟ غنشرح لكم طريقة باش نعوضو. on a 4 فاكتور ديال 4 موان 3 سور 2 راسين كاري دو 7 هادي إيكالا شحال؟ 3 موان راسين كاري دو 3 موان راسين كاري دو 7 لو تو او كاري. دونك هادي كتساوي لنا هادي منين جبتها هي هادي دابغي لا بروميير كيستيون. انا بغيت غير هادي، يعني غير هادي. اشنو غندير؟ الور 4 موان 3 سور 2 راسين كاري دو 7 اش غتساوي لنا؟ غتساوي لنا هادي ديفيزي باغ 4 هي 3 موان راسين كاري دو 7 لو تو او كاري سور 4. بحال عندي مثلا ا فوا اكس ايكالا بي، يعني اكس ايكالا هذا على هذا بي سور ا. دونك الا كانت عندي الملتيبليكاسيون كتولي لا ديفيزيون وهذا كيبقى في بلاصتو. هذا اللي كيجي المقام. انا باغي هذا، عندي هذا فوا هذا ايكال هذا. دونك هاد الملتيبليكاسيون كتولي لا ديفيزيون وهذا كيجي المقام ديال هذا. هاد 4 ممكن ندخلها لداخل ديال او كاري هي 3 موان راسين كاري دو 7 سور 2 لو تو او كاري. علاش؟ باش يولي عندي هادي او كاري ها هي و 2 او كاري هي 4. اذا هادي كتساوي لنا هادي. دونك هاد 4 موان 3 سور 2 راسين كاري دو 7 يمكن نعوضها بهادي او كاري. علاش؟ باش يتحيد لنا الغاسين من بعد. ها الاولى جاوبنا عليها. دابا غنمشيو للثانيه اللي هي هادي 4 بلس 3 سور 2 هي هادي اي on a 4 فاكتور ديال 4 بلس 3 سور 2 راسين كاري دو 7
ايكال كومبيان كتساوي لنا هادي 3 بلس راسين كاري دو 7 لو تو او كاري. اذا شحال غتساوي لنا هادي كتساوي لنا هادي على هادي. الوغ 4 بلس 3 sur 2 racine carrée de 7 égale à 3 plus racine carrée de 7 le tout au carré sur 4. نفس الشيء هاد 4 غندخلها لداخل ديال باش ندير او كاري لو تو او كاري هي 3 بلس racine carrée de 7 sur 2 le tout au carré. فوالا دونك هادي كتساوي لنا هادي. دونك اش غيولي عندي ا موان بي ا او بيان ا بلس بي بلوتو ايكالا شنو غتولي A1 غتبقى كيما هي بلس راسين كاري. شحال كتساوي 4 موان 3 سور 2 راسين كاري دو 7 ها هي 4 موان 3 سور 2 راسين كاري دو 7 كتساوي لنا هادي او كاري سيتادير 3 موان راسين كاري دو 7 سور 2 لو تو او كاري بلس 1 بلس راسين كاري. شحال كتساوي لنا 4 بلس 3 سور 2 راسين كاري دو 7 راه هي هادي او كاري سيتادير 3 بلس راسين كاري دو 7 سور 2 لو تو او كاري. دابا خاصني نحيد الغاسين كاري مع الاو كاري وغنتاكد واش كلشي بوزيتيف. هذا مفيش مشكل 3 بلس راسين كاري دو 7 بوزيتيف 2 بوزيتيف دونك هذا كامل بوزيتيف نحيد الغاسين كاري مع الاو كاري سون بروبليم. ولكن بالنسبه لهادي 2 كنعرفوا بوزيتيف ولكن 3 موان راسين كاري دو 7 واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. غنقارن هذا مع هذا اون فا كومباري 3 مع راسين كاري دو 7 3 او كاري هي 9 راسين كاري دو 7 او كاري هي 7 9 موان 7 غيخرج لنا بوزيتيف دونك هذا بوزيتيف. دونك نديرو ديريكتومون نتوما غديرو هاد الجيستيفيكاسيون كيما كنديرو. دونك 1 بلس 1 غنجمعوها هي 2 بلس انا غنحيدو الغاسين كاري مع الاو كاري وراه قلت لكم علاش غتبقى لنا 3 موان غاسين كاري دو 7 سور 2. علاش حيدت الاو كاري مع الغاسين كاري وخليت هذا كيما هو ما ضربتوش في موان حيت هذا بوزيتيف باش عرفت بلي راه بوزيتيف. غنكومباريو هذا مع هذا 3 au carré هي 9 racine carrée de 7 au carré هي 7 9 moins 7 égale 2 2 بوزيتيف دونك هذا بوزيتيف و 2 راه بوزيتيف دونك كنحيدو الغاسين كاري مع الاو كاري هذا سون ديسكوسيون راه بوزيتيف دونك بلس دونك قلنا 1 بلس 1 ها هي 2 اش غيبقى لنا 3 بلس racine carrée de 7 sur 2 ايكال. هنا غنوحد المقامات. اشنو هو المقام الموحد هو 2 غنضرب هنا 2 فوا 2 هي 4 حيت عندي هنا سور 1 من 1 ل 2 ضربنا في 2 دونك هادي غنضربها في 2 هي 4 بلس 3 موان راسين كاري دو 7 بلس 3 بلس راسين كاري دو 7 هذا عندهم نفس المقام اللي هو جوج غندخلهم كاملين دونك غنديرهم في البسط. هادو اوبوزي مشاو غتبقى ليا 3 بلس 4 4 بلس 3 هي 7 7 بلس 3 هي 10 10 ديفيزي باغ 2 هي 5 هي هذه اللي بغينا نلقاو ها هي 5. دونك نتمنى تكونوا عرفتوا الطريقه اللي درت دابا. دونك دابا باسون على كيستيون نيميرو 3. الوغ بالنسبه لا تروازيام كيستيون مونطري كو ا موان 1 فاكتور دو 1 موان بي ايكالا ماشي 1 دومي وانما موان 1 دومي. دونك اشنو غنديرو دونك غنعوضو دونك ا موان 1 فاكتور دو 1 موان بي ايكالا غنعوض شحال كتساوي ا هي هادي 1 بلس racine carrée ديال 4 بلس موان 3 sur 2 racine carrée de 7 فوالا موان 1 ها هي فاكتور ديالاش 1 موان بي و بي هي هادي دونك غنبدلو هاد لي سيني حيت غتدخل عليهم هاد الموان موان فوا 1 موان 1 موان فوا بلس هي موان racine carrée ديال 4 بلس 3 sur 2 racine carrée de 7 فوالا ايكالا عندي 1 موان 1 اوبوزي وعندي 1 موان 1 اوبوزي اشنو غيبقى ليا راسين كاري ديال 4 موان 3 سور 2 راسين كاري دو 7 فوا موان. اذا غنديوها نجيبوها الاول ديال الكتابه دونك هنا هاد موان هادي غنديروها في الاول فوا راسين كاري ديال 4 بلس 3 سور 2 راسين كاري دو 7 الوغ هي ايكال. دونك هنا عندي جوج ديال الاختيارات سواء غندخلو كلشي داخل الغاسين كاري دونك ميثود 1 ميثود نيميرو 1 يقدر نخلي هاد الموان وندير غاسين وحده سيتادير غندير 4 موان 3 سور 2 غاسين كاري دو 7 فاكتور ديال 4 بلس 3 سور 2 غاسين كاري دو 7
دونك ملي غتحسبوا هذه غتلقاو هي موان ان دومي. هذه ميثود 1. ولا ميثود نيميرو 2. دونك هاد نخلي لكم باش ديروا هذه ايدونتيتي روماركابل غديروا 4 او كاري موان هذه او كاري وغتكملوا لي كالكول ديالكم. شوفوا واش غتلقاو في الاخر موان ان دومي ولا لا. او بيان غنخلي هاد الموان وغندير راسين كاري. هنا عندي دابري لا كيستيون بريسيدونت عندي 4 موان 3 sur 2 racine carrée de 7. هذه هي 3 موان racine carrée de 7 sur 2 le tout au carré fois هذه وكذلك عندي ها هي شحال كتساوي لنا 3 plus racine carrée de 7 le tout sur 2 le tout au carré. دونك موان غتبقى c'est-à-dire a moins 1 facteur ديال 1 moins b égale. اذا هنا بويسك هذا قلنا بوزيتيف راه قلنا علاش. دونك غنحيدو الغاسين كاري مع الاو كاري غتبقى لنا هاد الموان ما نساوهاش. دونك غتبقى هنايا هي 3 موان غاسين كاري دو 7 سور 2 فوا وهنا نفس الشيء غنحيدو الغاسين كاري مع الاو كاري حيت هادشي بوزيتيف. دونك 3 بلس غاسين كاري دو 7 سور 2 ايكالا موان غتبقى 2 فوا 2 هي 4 وهنا غنديرو 3 موان غاسين كاري دو 7 فاكتور ديال 3 بلس غاسين كاري دو 7 égale toujours moins ما ننساهاش a moins b facteur de a plus b هي a au carré moins b au carré sur 4 égale moins 3 au carré هي 9 moins racine carrée de 7 au carré هي 7 sur 4 égale moins 2 sur 4. Simplification غتولي a moins 1 facteur de 1 moins b égale moins 1 demi. Et voilà le résultat اللي كنقلبوا عليه. D'abord, la question numéro 4, il y a la dernière question. Alors, quatrièmement, on déduire la valeur du produit AB. Donc, prenons la valeur du produit AB. شنو غندير؟ بويسك عندي هنا on déduire يعني غنستعملو ما سبق. شنو عندي قبل؟ عندي هذه. ممكن نجبد هنا AB. A فوا B هي AB. دونك من هذه غنجبد يعني هاد la réponse ديال la question. Donc on a a moins 1 facteur de 1 moins b égale à moins 1 demi. 1 fois 1 ou bien a fois 1 هي a fois moins b هي moins ab, moins 1 fois 1 هي moins 1, moins 1 fois moins b هي plus b égale à moins 1 demi. Déjà عندي a plus b هي égale à 5 d'après la question اللي قبل. Donc, on a a plus b moins 1 عاد moins ab égale moins 1 demi. درت هنا غيرت الترتيب فقط. عندي a plus b هي شحال؟ هي 5. Donc moins 1 moins ab égale moins 1 demi. Alors 5 moins 1 هي 4 moins ab égale moins 1 sur 2. دابا هاد 4 غنجيوها لوطخ كوتي غتبقى ليا moins ab égale moins 1 sur 2 moins 4. Donc moins AB égale غنوحد المقام واحد هي 2 هنا غتبقى لنا moins 1 moins 2 fois 4 هي 8. Alors moins AB égale moins 1 moins 8 هي moins 9 sur 2. دو شحال غتساوي لنا AB؟ دو AB égale غنضرب هادي في moins 1 هادي في moins 1 هي 9 sur 2 et voilà la réponse de notre question. وبالتالي سالينا la correction ديال هاد exercice numéro 3. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. As we say every day, see you next time إن شاء الله.